ما نعرف هذه est-ce que نتوما تعرفوها ولا ما تعرفوهاش. شوفي مغرفه تاع la crème fraîche ديريها هنايا à petit feu، اهبطي وتزيدوا لها هنايا زوج مغارف تاع الزيت وزوج مغارف تاع الماء. voilà هنا شوفوا واش ديروا: فص تاع توم هاوليك، الملح، الكركم، عود قرفه، الفلفل الكحل، الفلفل العكري والفلفل دريس. وديروا هذا الراس تاع الحار تثقبوه باش يطلق البنه تاعو تجيك حارة، وشوية تاع قرنفل وخليهم يتقلاو معاهم. voilà غير وصفه هايلة. هايليك هكا وحركيهم يا الخلاطه وخليهم يتقلاو بعقلهم باش تجيك واحد الخلطة عجيبة تقول خلطه فوزيه. خليهم يتقلاو. toujours ما نكذبش راني زدت مغرفه تاع la crème fraîche. voilà باش ما تقولوش زاد حاجة ما قاللناش. ها انا واش نزيد نقول لكم، ما نكذبش، انا ماشي ام وليد. كي تشوفوهم تقلاو هكذا واحد 5 دقائق ماشي بزاف، ارموا لهم المرصوات تاع الدجاج تاعكم. حبيتو ترموا الصدر، حبيتو ترموا les cuisses، حبيتو ترموا الجناحتين، واش حبيتو ديروا. l'essentiel هاي الوصفة هذه تجيب الدجاج وخليهم يتقلاو ويتبلوا. الله الله، شوفوا الدجاج كيفاش، وخليهم يتقلاو مليح هكذا à petit feu bien sûr، وغلقوا الطنجره تاعكم. هنا تقدروا ترموا شوية زعيتره، زعيتره ماشي زعتر، زعيتره هكذا، خليها تقلى معاهم. شوفوا داك الدجاج كيفاش بدا يتنفخ من تحت هذيك la crème fraîche. يا يما imaginez هذه جديدة واحد ما يعرفها على بالي، juste تتفلسفوا. ويا ويلي نسيت باش نقول لكم ديروا مغرفه تاع الزنجبيل، هذه زيدوها مع les épices، راني غير ننسى لها غالب ضغط. ها مغرفه تاع الزنجبيل زيدوها مع les épices، زنجبيل مرحي. خلوه يتقلى مليح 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 مليح. شوفوا مازال ما تزيدوش النار هكا وغطيوه باش ما ينشف لكمش وما يتحرق لكمش. من ناحية اخرى بلا بلا كيف راه والله كي مزروبه باش ديري الماء. المهم خلي الماء هكا يغلي، ديري له عود قرفه، شوية تاع الزعتره، شوية تاع قرنفل، شوية تاع الورق تاع الرند، وشوية زنجبيل والملح. هكذا خليهم يتغلاو مليح مع الماء هكذا هكذا هكذا. شوفي يطلقوا شوية البنه تاعهم هكذا واحد 5 دقائق، même pas 2 دقائق بزاف. وهنا عندك الارز تاع بسمتي. شوفوا درت قيس bol هاوليك ارز بسمتي هدايا، ما تتفلسفيش، نحي يدك من ال commentaire وديري like. المهم هذا رز بسمتي غسلته شللته زوج خطرات، ما غليتو ما والو. هاوليك ديريه يغلي مع هذاك الماء، ايوا هكذا هكذا، خليه يغلي ماشي بزاف، واحد 10 minutes، ما تزيديلوش même pas 10 minutes، 7 دقائق 8 دقائق ونحيه يتغلى غير نص طياب، ماشي حتى يطيب لك كامل، parce que نحزنو نرموه لهنايا في la sauce يطيب ويكمل طيابو، فهمتيني؟ وما تفلسفيش صح. هي شوفي كي هنا لو كان عندي القزبر يجي هايل، وهنا لو كان عندك الهيل، واحد العفسة هكا تتباع واسمها الهيل، ديريها. انا ما عنديش في الدار donc استغنيت عليهم ما درتهمش، mais لا عندك ديريهم يجي هايل. شوفي هنا قلت لك واحد 7 دقائق 8 دقائق maximum، غير تشوفيه بدا يتنفخ شوية طفي له النار ونصفيوه ونخلوه de côté. voilà طفوا له النار وصفيوه بالصفايه ولا بالكسكاس، دبري راسك انت واش عندك، تحبي تصفية بيدك صفيه، ما تجيش تشكيلي. هاوليك انا صفيته في هذا الكسكاس، خليه ينشف مليح ورجعيه لهذا ال bol ديالك. voilà شوفي هنا كي صفيتو سيت نحي كامل هذوك الورقات تاع الرند. المهم شوفوا كان bol واحد ولاو deux bols، parce que علاش كي تغلى في الماء شغل زاد تنفخ. شوفوا la quantité كيفاش كبرت. المهم فهمتيني، هكذا خليه وحده. دوك نقول لك واش ديري. هنا كي تشوفوه تقلى مليح هذاك الدجاج مع هذوك les épices، الله الله، والدجاج دخلو الطياب، toujours تخلي الماء يسخن هكذا باش تمرقيه، خلي الماء يسخن مليح من بعد نمرقوه. شوفي هنا كي سخن لي الماء تاعي وتقلى لي مليح هذاك الدجاج تقدري تمرقيه. voilà شوفي قسمة تغطي الدجاج برك، هذا ما كان يطيب لك à l'aise. voilà تغطى الدجاج برك. وخلطي الخلاطه وخليه يطيب بعقلو. هنا تقدري تزيدي النار باش يطيب لك بالخف وغطيه. وهنايا في طنجره ولا في مقلة ولا واش عندك، ديري شوية زيت تسخن ورمي كمية تاع البصل هكا، تكون طويلة مقطعه طويلة ماشي كاروات، فهمتي؟ خليه يتكرمل مليح هذاك البصل حتى يولي marron، parce que الوصفة هذه تحب البصل وتحب الحشيش. انا ها الحشيش هذا واش عندي، خليوه مع الاخر. شوفي شوفوا الدجاج تاعي كيفاش راه يطيب، الله الله. شوفوا كيفاش راه يتنفخ. imaginez الدجاج يطيب لك في هذيك la crème fraîche، يجيك طري زبدة. شوفي هنا البصل تاعي كي شفتو بدا يدبل، درت له شوية فلفل كحل وشوية ملح باش يعطينا هذاك اللون الذهبي ديالو، ذهبي عليا هكا. وخلطيه الخلاطه وعسيه يعود يتحرق لك حتى يولي لك marron باش تنحيه. هنا شوفي البصل تاعي كيفاش تكرمل، الله الله. هاوليك طلق العسل تاعو هكا، طفي النار وخليه le temps اللي يطيب ليه هذا الدجاج. bon ندخل الموس فيه هكذا ونشوف مازال ما طابش مليح، خليه يزيد شوية. غطي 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 وما تتقلقيش دوك يطيب. هنا شوفوا بدلت الطنجره parce que الطنجره هذيك صغيرة ما تكفيش. المهم جبت هذاك البصل اللي كرملته وحطيته لهنايا، ونزيد عليه ديك الكمية تاع الرز. voilà شفتوا هذاك الرز، نديرو الرز هكذا وخلوه باش نقولكم واش تزيدو ديرو. ها خلطوه بالبصل هذاك، هاوليك خاي قريب يبس ليا جدكم مزيان عسيتو. ها شوفوا خلطوه بهذاك البصل وزيدوا له الكمية تاع الحشيش، ها parce que يحب الحشيش، قد ما ديروا الحشيش قد ما مليح. voilà شوفوا parce que هاد الوصفة تحب بزاف الحشيش. هذا الروز بالدجاج بالطريقة الهندية، شغل كيما تاع الهنوده. ها شوفوا يحب الحشيش بزاف، يحب القزبر. انا قلت لكم ما كانش عندي القزبر sinon نحطو مع les épices. خلطي مليح يا الخلاطه. انا مانيش مشعل النار، شوفوا والو هكذا باش نزيد نقول لكم واش ديروا. شوفي هنا كي طاب لي الدجاج دخلت الموس هكا مسيتو لقيتو دخل فيه الموس وطاب مليح كالزبده. واش ندير؟ نطفي النار ومن بعد هاد الطنجره كيما راكو الفرن موسخ parce que نصبح حنا نطيبو فيه، روحي commenter بعد. المهم هاد الطنجره نفرغها كامل في هذا الروز ونخليه يطيب باش يكمل طيابو. voilà كيما كتشوفي نجيب هاد الطنجره ب la sauce تاعها وكلش نرميها في هذا الروز. بدلت الطنجره parce que طنجره صغيرة هذه ما تكفيش. هاوليك وخلطي الخلاطه، ما تخلطيش بزاف parce que يتعجن لك هكذا، وديريه على نار قليله. شوفي راكي تشوفي كيفاش بدا يشرب في المرقه هذاك، هو parce que يجي ناشف ما يجيش ب la sauce. ديريه على نار قليله باش يزيد الطياب تاعو وما تخلطيش بزاف قلت لك parce que يتعجن لك ويلصق لك. bon هنا كي درتو على نار قليله نزيد له هكا واحد الفنجان تاع الماء. شوفي كذا المهم فهمتيني هكذا شوية ما باش ما ينشفلكش. قلت لك خلطيه تخليطه واحدة وما تزيديش تخلطيه بزاف يا الخلاطه نحي يدك. ديري like و abonner. voilà هكذا وخليه يطيب à petit feu باش يزيد يكمل الطياب تاعو. parce que شوفي كي تجي ديري هكا وديريه في فمك تحسيه شغل presque طايب، فهمتيني؟ alors زيدي غليه هكا فوق الماء واحد 10 دقائق ما تزيديلوش. هو في الحق يتغطى، بصح انا من الصباح وانا نحوس على الغطيوه تاعها ما لقيتهاش. تعرفوا في الدار كي تكونوا تحوسوا على حاجة ما تلقاوهاش. المهم هاوليك ما تخلطيش بزاف باش ما يتعجنلكش، نقولها ونعاودها ماشي من بعد كي تعجنلك تقولي لي الوصفة تاعك ماشي ناجحة. وما تتفلسفيش parce que هاد الوصفة نحط يدي في النار غير ما تعرفيهاش. سييها وديري like وبصحتك. شوفي دوكا طفيت له النار قلت لك واحد 10 دقائق. شوفوا واحد البنه ما شاء الله، واحد الريحة، ريحه القرنفل، ريحه الزنجبيل، ريحه القرفه، ريحه الحشيش. قلت لك لو كان عندي الحشيش زيادة نزيد له، هو يحب الحشيش بزاف. شوفوا شحال جا شباب. شوفوا ما حبيتش ندير طوماطيش تاع البطاطا في المرقه باش ما يجينيش احمر، حبيتو هكا شغل يجي orange. شوفوا كيفاش جاني الله الله. شوفوا هذاك الرز ما معجن ما يتلاصق ما يابس. شوفوا حبه على حبه الله الله. شوفي والدجاج طايب في la crème fraîche والبنه يما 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 يما. خلوني ناكل بصحتكم. روحوا روحوا ديروه، روحوا ديري like و abonner.